جمعية ترقية المرأة الريفية لبلدية المالح على مستوى الدائرة. نشكر الرئيس السيد المدير على المبادرة الجيدة اللي قام بها، وانا كنت باغية واليوم تحققت لي الان الامنية نتاعي، جيت باش نقلع الدم، ونتمنى المواطنين كاع يكونوا واعيين ويجوا يقلعوا دم المرضى والمصابين احداث السير. ونشكر المدير ونشكر كاع جميع.